يعني بالتأكيد هذا ما ينتظره الجميع. يعني الخلافات الكردية الآن يجب أن تحل بين حزبين كرديين، وأعتقد أنهم الأقرب أن يأتوا بمرشح واحد إلى مجلس النواب لغرض التصويت عليه. في حالة طبعا إذا ما حدث توافق كردي فسيأتون بمرشحين اثنين، ولكن أنا أعتقد يعني قد تكون نسبة 70% 80% أن يأتوا الأكراد إلى الحزبين الكرديين إلى بغداد إلى قبة البرلمان بمرشح واحد. يعني الانسداد السياسي انا اعتقد يعني اولا هو لا يوجد يعني الان لحد الان الخطوات الدستوريه ماشيه يعني ماضيه نحو اكمال حقوق، ولكن الان هذا يحتاج الى توافق كردي. اليوم الحزبين الكرديين يعني اعتقد ان جلسه مجلس النواب متوقفه على التوافق الكردي، لذلك اذا حدث توافق كردي فاعتقد ستمضي كافه الخطوات الدستوريه دون ان يكون هناك انسداد سياسي، وبالتالي سيكون انفراج بالازمه نحو بر الامان. أنا أعتقد هذا متوقف على الدعم الذي ستقدمه الكتل السياسية، لا سيما وأن هناك ائتلاف إدارة الدولة هو سيكون هو داعم لحكومة السيد محمد الشياع السوداني، وبالتالي أنا أعتقد يتوقف على الظروف الدولية والمحلية والإقليمية مدى نجاح هذه الظروف، مدى الأحداث التي تمر بها حكومة السيد محمد الشياع السوداني. الحوارات أنا أعتقد أنه وصلت إلى هذه المرحلة قد تكون هناك مبادرة للحوار، ولكن لا على حساب تعطيل الخطوات الدستورية أو تعطيل جلسة مجلس النواب أو تعطيل تسمية رئيس وزراء. يجب أن يكون الحوار منحصر في نقاط معينة. هي دعت إلى الاحتكام إلى الدستور والقوانين والمواثيق، وبالتالي دعت إلى تصفير الخلافات السياسية بين الكتل السياسية، وأن هناك قد يكون أن هذه الخلافات هي التي عطلت الحكومة وعطلت البرلمان، لذلك هي تريد أو تدعو إلى حلحلة الأزمة والمضي إلى إكمال الخطوات الدستورية.